السلام الغزالات ديالي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي على خير؟ مزيانين بخيرين. اذا البنات اش غادي نقول لكم، هاد الوصفه اللي غادي نعطيكم من كل قلبي لانكم تستاهلوا البنات. بزاف ديال البنات طلبوها مني وانا كنت وعدتكم. نقول لكم هاد الوصفه البنات بخصوص البنات المعكازات اللي ما كيبغيوش يديروا الوصفات، من اسهل منها ما كاين. والمفعول ديالها البنات اش غنقول لكم، عندها بزاف ديال الفوائد. كتعمر الفراغات، كتقوي الشعر. بالنسبه للبنات اللي كتكون عندهم ديك الحكه في الشعر ما كتبقاش، ضد القشره. الا كان عندك الشعر كيعرق ومن بعد كتولي عندك واحد الريحه خايبه، هاد المحلوله البنات ما كتهني بشي حاجه سميتها الرائحه كريهه. كتطول الشعر، كتعمر، كتكثف الشعر، كتقويه البنات. مكونات اللي جد جد بسيطه، غادي تشوفوا كلشي قدام عينيكم البنات. هاد الوصفه شنو نقول لكم، انا بعدا ما كنستغناش عليها لانه صراحه كنديرها في الثلاجه فوق ما كنفيق الصباح. نقدر نديرها 3 المرات 4 المرات 5 المرات في النهار، ما عنديش مشكل. وهذه الوقيته البنات ديال الصيف كنبغيو نتبردوا. هاد الوصفه الا واظبتوا عليها ودرتوها تقريبا واحد 10 ايام متتاليه بحال هكا، كل نهار تبقاو ديروها، ما نعاودش لكم البنات الشعر ديالكم كيفاش غادي يولي. انا البنات راه الشعر ديالي راه ما نقولش لكم واحد الوقيته راه كان مات. عرفتي شنو هي؟ مات الزغبه، ماتت ما بقاتش، لانه تكرفست عليه وكانت تكرفست عليه واحد خيتي، كنت مشيت صوبت عندها لي مات وداكشي. ما نعاودش لكم، الله يسمح ليها، تكرفست لي على شعري لواحد الدرجه كبيره كبيره كبيره، كنت تقلقت وبقى فيا الحال صراحه. ولكن الحمد لله نضت وقفت وقلت لا، غادي نتهلا في شعري ونعاود من جديد، لانه شعري تبارك الله ما نعاودش لكم قداش كان بالطول، وما شاء الله لحد الان باقي الشعر ديالي كيطوال كيطوال. غير انا كنبغي الشعر يكون قصير، انا عزيز عليا الشعر قصير. ولكن بالوصفات اللي انا كندير ليهم وان شاء الله كاملين غادي نعطيهم لكم بالوحده بالوحده. قد ما انا عالجت شعري حتى نتوما ما شاء الله تعالجوا شعركم وما تيأسوش. راه كل شيء عندنا موجود والحمد لله، بلادنا غنيه بالمواد الطبيعيه، كل شيء موجود عندنا البنات. علاش لا لي ما نتهلاوش في ريوسنا ونرجعوا الروح في ريوسنا؟ لانه اغلبيه كنشوف لي كومونتير بزاف ديال البنات كيكونوا محرجين من كتقول لك انا البشره ديالي عندي فيها تسبغات، انا اختي شعري حرش، انا حالتي انا دي. بالعكس، حاولي تحيدي ديك الفكره من بالك وشوفي في راسك وقولي نقدر نتبدل، نقدر نبدل راسي، نقدر نولي في شكل. اذا البنات نوضوا ونديروا الوصفه مجموعين وتبعوها البنات، وما نعاودش لكم كيفاش غادي تلقاو الشعر ديالكم. نخليكم البنات مع المكونات الوصفه من الاول البنات، تبعوا حتى الاخر، ما تنساو ليا حتى شي مكون، لانه المكونات كاملين كتكمل بعضياتهم وكاملين البنات. اش غنقول لكم، الشعر مسبسب، الشعر غادي يوصل لك حتى لرجليك بالحق الا تبعتي الوصفه من الاول حتى الاخر وتبعتيها داومتي عليها. ما نعاودش لكم البنات، نخليكم البنات مع مكونات الوصفه. ونبداو البنات باول مكون، فهو الخزامه البنات. كما كتعرفوا البنات الخزامه فهي كتنشط الدوره الدمويه، كتعطينا واحد الريحه اللي كتكون زوينه في الشعر ديالنا، مرطبه، كتطول البنات الدرجه الاولى في التطويل ديال الشعر. كتعالج داك التونيه اللي كتكون في الشعر، الحكه، القشره. اش غنقول لكم البنات، عندها بزاف ديال الفوائد بالنسبه للفروه ديال الراس ولا الشعر، بزاف بزاف. وتاني مكون البنات فهو الزعتر البنات. كيف ما كتعرفوا الزعتر حتى هو راه غني عن التعريف البنات، وعنده واحد الفوائد كثيره كثيره للشعر. كيعالج تساقط الشعر، كيعالج القشره، كيحافظ على النعومه ديال الشعر، وعلى النظافه ديال فروه الراس. بالنسبه للبنات اللي كتكون عندهم ديك الرائحه خايبه في الشعر ديالهم، الزعتر البنات راه زوين زوين لواحد الدرجه كبيره كبيره، ما غنعاودش لكم. كيكتف الشعر، كيطولوا، بزاف ديال الفوائد. غادي نحتاجوا البنات 2 معالق كبار ديال اوراق السدر البنات، راه معروف هادشي. غير سكرينيو وسيروا عند العطار، راه كلشي موجود ما شاء الله. كيف ما كتعرفوا اوراق السدر كيعزز نمو الشعر وكيزيد الكثافه ديالو، كينشط البصيلات ديال فروه الراس البنات. راه زوين البنات السدر للشعر، كيعطي واحد اللمعان طبيعي البنات للشعر، كيقوي الجذور، كيحد من التساقط ديال الشعر، كيعزز نمو الشعر.
اش غنقول لكم البنات، واحد زوين زوين لواحد الدرجه كبيره كبيره. ودابا الصيف يعني الا استعملناه كيحافظ لينا على الزغبه ديال الشعر ديالنا من الاشعه ديال الشمس. غادي نحتاجوا البنات 2 معالق كبار ديال اوراق الريحان البنات. ما شاء الله اوراق الريحان عنده واحد الفوائد كثيره كثيره، هو معروف من الاعشاب العطريه اللي كتعطي الرائحه زوينه بالوصفات كاملين للشعر للجسم لكل شيء. البنات غتاخذوا واحد 2 معالق كبار كيف ما كتشوفوا. وغادي نحتاجوا واحد 2 معالق كبار ديال لازاز البنات. غير سكرينيو البنات الصوره، الا ما عرفتوش شي مكون غتمشيو عند العطار اللي كيبيع الاعشاب وغادي توريه الصوره غادي يعطيك كل شيء. لازاز البنات راه معروف عند الجميع انه كيرطب الشعر وكيكتف الشعر من درجه اش غنقول لكم. وغادي نحتاجوا البنات 2 معالق كبار من الشيح. كيف ما كتعرفوا الشيح راه ولينا مصاحبين مع هاد الايام، لا اله الا الله. الشيح البنات عنده فيه واحد الماده كتطلق سميتها القطران. واحد الماده اش غنقول لكم كتعمر الشعر وكتملأ الفراغات وكتكتفو وكتطولو وكترطب الشعر وكتنظف الفروه ديال الراس. وغادي تحتاجي واحد ليمونه مجففه. صوروا البنات الشاشه كيف ما قلت لكم، يعني غتبقاو تسولوني على شنو هادي ما عرفناهاش. غادي تصوروا تسكرينيو الشاشه وديها عند العطار غادي يعطيك هاد الليمونه مجففه البنات. راه رائع للشعر، زوين لواحد الدرجه ما غنعاودش لكم البنات، زوين زوين بزاف بزاف. وغادي تحتاجي الراس ديال المعلقه قرنفل. كيف ما كتعرفوا البنات القرنفل فاش غنقول لكم، قرنفل البنات راه انا بعدا ما يمكنش نستغنى عليه، انا كنستعملو دائما في كل شيء. الوصفات ديالي كنستعمل القرنفل. غتاخدي الراس ديال القرنفل فهو البنات راه زوين للشعر، زوين بزاف د الحوايج. وغادي نحتاجو الراس ديال المعلقه كيف ما كتشوفوا البنات ديال زريعه البصله. زريعه البصله البنات كيف ما كتعرفوا زريعه البصله رائعه البنات في تقويه الشعر، في تكثيف الشعر، في ملء الفراغات، في تطويل الشعر. اش غنقول لكم البنات زوينه لواحد درجه كبيره كبيره. وغادي تحتاج البنات 2 معالق كبار ديال اليازير اللي هو اكليل الجبل. كيف ما كتعرفوا البنات اليازير راه نمبر 1 البنات في تطويل الشعر. عندي بزاف ديال الوصفات البنات داخل فيهم اليازير ان شاء الله غادي نعطيها لكم وما غادي تشوفوا غير الخير ان شاء الله. اليازير البنات معروف كيكتف الشعر، كيطول، كيملأ الفراغات، كيعطي واحد الرائحه زوينه البنات للشعر ما نعاودش لكم عليها. وغادي نحتاجوا البنات واحد 2 معالق كبار ديال البابونج. كيف ما كتشوفوا البنات في لا فيديو البابوج يكون هكا طري، ما يكونش كارم بزاف، يكون هكا شويه باقي فيه الحيويه. البابونج البنات راه كيعطي واحد اللوين زوين للشعر، كيعطي واحد الرائحه زوينه، كيعالج لك الحكه في الشعر ضد التساقط. ما نعاودش لكم البنات هاد الاعشاب كاملين اللي عطيتكم ما شاء الله واعرين بزاف. وغادي تحتاجي واحد المعلقه كبيره ديال الحرمل. صوروا البنات الشاشه راه كلشي موجود عند العطار. معلقه كبيره ديال الحرمل. كيف ما كتعرفوا الحرمل البنات راه خطير للشعر، واعر بزاف بزاف بزاف، فهو اش غنقول لكم شي حاجه واو. وغادي نحتاجوا البنات واحد معلقه كبيره ولا 2 معالق كبار ديال الورد. كيف ما كتعرفوا البنات الورد راه غني عن التعريف ما شاء الله. الرائحه كنستعملوه للشعر، للجسم، للوجه، لكل شيء البنات ما شاء الله. الورد راه غني عن التعريف كيف ما كتشوفوا البنات في لا فيديو. وغادي نحتاجوا البنات واحد 3 الكيسان كبار ديال الماء كيف ما كتشوفوا في لا فيديو، 3 الكيسان كبار ديال الماء. صافي البنات وكتحركي بحال هكا جميع المكونات وكتحطيهم فوق البوطه لواحد الدرجه اللي كتكون مهيله، العافيه مهيله باش المكونات ديالنا ما يتحرقوش لينا ويبقى عندنا داكشي باش الشعر ديالنا يستافد من هذا الشيء. كيف ما كتشوفوا البنات غير كيبان لكم بحال هكا بدا كيغلى صافي حبسوا، غادي تحطيه على جنب. وغادي تاخدي واحد 3 المعالق كبار ديال الروز اللي كيكون هكا ابيض اللي كنديروه مع الحليب البنات، ماشي الروز كلاصي، الروز هذاك الابيض اللي كيكون مهرس. وغادي غادي تغسليه كيف ما كتشوفوا البنات في لا فيديو. غادي تصفيه من هذا الماء. من بعد غادي تجيبي الخليط ديالنا اللي صوبناه دابا اللي حيدناه من البوطه كيف ما كتشوفوا. وغادي تحاولي انك تصفيه. مني غادي تصفيه هذاك الماء غادي تحطيه فوق من الروز
كيف ما كتشوفوا البنات المراحل راه موضحه، البنات تبعوا من الاول حتى الاخر باش تنجح معكم البنات الوصفه كيف ما العاده. هانتوما البنات هذا هو الخليط ديالنا. غادي تحاولي تجيبي واحد الصفايه وغادي صفيه مزيان. وهذاك الروز اللي غسلنا في الاول، الروز اللي قلت لكم 3 المعالق كبار، غادي تجيبيه. هذاك الماء اللي صفيناه غادي نحطو فيه الروز وغادي نخليوه يبات ليله كامله 24 ساعه، يبقى حتى الغد ليه ان شاء الله. عاد غادي نستعملوه ونوريكم الطريقه كيفاش البنات. هانتوما كلشي غادي تشوفوه في لا فيديو. دابا البنات من بعد ما بات معانا الخليط 24 ساعه ليله كامله بات، تشوفوا البنات كيف كيتبدل ليه اللون. كناخذوا شنو كنزيدوا عليه؟ غادي نزيدوا عليه واحد المعلقه كبيره ديال السكينجبير. الا عندك السكينجبير غبره ولا عندك هذاك اللي كيكون هكا عود، هذاك السكينجبير الطري، اي واحد فيهم تقدري تستعمليه. شنو البنات الدور ديال السكينجبير بالنسبه للبنات اللي كتكون عندهم الدوره الدمويه في الفروه الراس كتكون ثقيله ما كيبغيش يطول لهم الشعر، حنا غنديروا سكينجبير باش يحرك لينا الدوره الدمويه في المسامات ديال الجذور ديال الشعر. صافي البنات، وغادي تاخدي واحد كيف ما كتشوفوا البنات هذا الشاش، وغادي تصفي الخليط وغادي تخويه تماكين وتخليه في الثلاجه فوق ما بغيتي تستعمليه. المهم البنات نخليكم مع الطريقه ان شاء الله كيفاش غادي نطبقوه على الشعر ديالنا. كيف ما كتشوفوا البنات تفرقي الشعر ديالك وتطرشي على الشعر ديالك بهذه الطريقه البنات. هانتوما البنات انا راه خسرات ليا الرشاشه، كنت كنهرش خسرات ليا، هانتوما مابقاش كترش. ما عرفتش انا ما عرفتش مالهم ما كيصدقوش ليا سبحان الله العظيم. المهم انا غادي نحول هذا الخليط في واحد الطاسه ونكمل نبقى ندير غير القطن. نتوما خذوا حاجه مزيانه وبقاي ترشي باش تجيك ساهله القضيه. من الاحسن هنايا ها نتوما البنات انا خديت حطيت هنايا كما كتشوفوا. غناخذ غير واحد شويه د القطن، الطريقه راه باينه معروفه البنات هانتوما. صافي وكتبقاي ديري انت كترشي بديك الرشاشه كتحاولي ترشي. انا دابا خسرات ليا ما لقيت ما ندير. المهم هذا هو الحل اللي غندير انا. صافي وكتفرقي عاوتاني الشعر ديالك وكتبقاي بهذه الطريقه حتى كتكملي شعرك كامل. دير بحال هكا من تكملي الشعر ديالك كامل بهذه الطريقه. بقيت ترشي فاش كتفيقي الصباح ترشي، تفيقي عاوتاني في وسط النهار ترشي شعرك وتخليه عادي. البنات ما عنده ما يضر لك الشعر كلا ما ينفعك ما يضرك. ما كتشوفوا انا غادي نخشي كلشي هنايا هانتوما. صافي هاكا شعري مزيان. هاتي واحد الريحه يا البنات فيه شاهدني غير شي تحميمه تكون فاعله تافهه وفي شي حمام غابلدي. صافي البنات بهذه الطريقه الشعر ديالك كامل هانتوما. صافي البنات بهذه الطريقه كتكملي الشعر ديالك كامل تتلزقيه كامل وكتركزي على الجذور هنايا وكتاخدي واحد المشيطه تتمشطي شعرك غير بشويه بحال هكا هانتوما هكا. وكتبقاي كل نهار البنات ولفوا هاد القاعده بحال هكا، ولفوا هاد الروتين راه زوينه البنات لواحد الدرجه كبيره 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 كبيره. كلشي اي مشاكل ديال الشعر عندك مزيان هاد المحلوله البنات. غير ولفوه بالحق ديروه في الثلاجه البنات ما تخليوش على برا حيت واحد شويه غادي يعطي واحد الريحه
ماشي هي هذيك، ديروه في الثلاجه باش يبقى صالح مزيان، واستعمليه حتى تكملي الخليط ديالك. مني كتكمليه تعاودي واحد اخر عاوتاني. وفي كل صباح كتفيقي كتنوضي تبقاي تمشطي، غتجيبي واحد المشطه اللي رقيقه بحال هكا، ولا تاخذوا ديك المشطه اللي معروفه حنا عندنا المغربيات، مشطه ديال القرن، راه معروفه البنات هذيك كتحرك الفروه ديال الراس. كل صباح مني تفيقي الصباح مشطي شعرك، ولفي هذا الروتين فين ما تفيقي الشعر في الصباح، ما تفيقي الصباح حاولي تمشطي الشعر ديالك. صافي البنات بهذه الطريقه صافي. وخلي الشعر ديالك حتى ينشف بلا ما تغسليه ما حتى شي حاجه، لانه ما كاينه حتى شي حاجه اللي غادي تضر. صافي البنات بهذه الطريقه تنكونوا كملنا لا فيديو ديالنا وبالصحه والراحه. غير هو البنات حاولوا تواظبوا على هذا الروتين، لانه الصراحه البنات غادي ينفعكم بزاف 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 قد ما انا نفعني، غينفعكم حتى نتوما. واظبوا على الوصفات البنات، المداومه ثم المداومه. اش غادي نقول لكم البنات، الا عجبكم لا فيديو كتستافدوا من الوصفات ديالي ديروا لي البنات لايك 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 لايك، وصلوها البنات لاكثر عدد ديال لي لايك، واشتركوا عندي في القناه، واحد العلامه كاينه لتحت حمراء وحده واحد الجرس صغير، وبارطاجيو البنات باش يوصلوا لكاع البنات باش يستافدوا ان شاء الله. واش غادي نقول لكم ان شاء الله اي حاجه بغيتو مرحبا على الراس والعين، تواصلوا معايا على الانستغرام ديالي البنات كيف ما العاده. وشكرا لكم بزاف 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 على كل شيء البنات اللي كيدخلوا عندي وكيكتبوا لي كلام زوين الله يخطيكم ويطول عمركم. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، وان شاء الله ما غادي تشوفوا غير الخير في هذه القناه ان شاء الله، لانه جاي الجديد والجديد والجديد، وبزاف ديال الوصفات وبزاف ديال الحوايج اللي غادي تستافدوا منها ان شاء الله. غير خليكم ان شاء الله. واش غادي نقول لكم البنات، ما سخيتش بكم، وغادي نقول لكم ان شاء الله في فيديو جاي.